الحمد لله الرحيم الرحمن الكريم المنان، علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. نحمده حمدا كثيرا ونشكره شكرا مزيدا، هدانا للإيمان وأعطانا القرآن وبلغنا رمضان وجعلنا من أهل الصيام والقيام، فكم من أناس ماتوا فلم يدركوه، وكم من أحياء أدركوه فلم يصوموه ولم يعظموه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، عظيم بذاته وأسمائه وصفاته، حكيم في شرائعه وأحكامه، لطيف في أقداره وأفعاله، يغفر الذنب العظيم ويجزي الكثير على القليل، وهو الغفور الشكور. وأشهد أن نبينا محمدًا عبده ورسوله، خير من دان بالإسلام وأفضل من صلى وقام، وهو قدوتنا في تعظيم رمضان. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله وأطيعوه، وأنزلوا الشهر الكريم منزلته، ورعوا له حرمته، ونوعوا فيه الطاعات، ونافسوا في الخيرات، وتسابقوا إلى الصفوف الأول من المساجد، ولا تفارقوا أيديكم المصاحف، فما هي إلا أيام معدودة كما ذكر الله جل وعلا، ثم تنقضي كما انقضى، ثم ينقضي هذا الشهر كما انقضى غيره من الشهور والأعوام. ولا يدري مؤمن أيدرك رمضان القابل أم لا، فاجعلوا رمضانكم هذا كأنه آخر رمضان لكم، وأروا الله من أنفسكم خيرا تجدوا خيرا، فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون. عباد الله، رمضان شهر مبارك تشمل بركته جميع المؤمنين في أعماله الصالحة المنوعة وأجوره الكثيرة المضاعفة، وتأتي بركته على القلوب بإصلاحها، وعلى الأخلاق بتهذيبها وتزكيتها. وبين رمضان وبين الأخلاق رباط وثيق وحبل متين، والعفة من أجل الأخلاق وأعظمها، لأن العزة مرتهنة بالعفة، فالعفيف لا يكون إلا عزيزا، وهي تكسب صاحبها أخلاقا حسنة كثيرة. ومجالات العفة رحمكم الله ثلاثة: عفة اليد، وعفة اللسان، وعفة الفرج. فإذا حققها المرء سلم له دينه وكان شريفا عزيزا في قومه. فعفة اليد سبب لعفة البطن وقلة الأكل والتحرز من الشهوة البهيمية، والصيام الحق يروض الصائم على عفة اليد والبطن، وذلك أن الصائم يرى الطعام الشهي فيحبس نفسه عنه بإرادته، مع أن الجوع يدعوه إليه، فتألف نفسه العفة عما هو أضعف داعيا من الطعام كالمراكب والملابس والمنازل والأثاث وغيرها، فلا تشتهي نفسه ما لا يقدر عليه، ولا يتطلع إلى ما لا يملك، ولا تمتد يده إلى الحرام، ولا يريق ماء وجهه بالسؤال، فيحقق قول الله جل وعلا: ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى. وإذا عفت يده عن السؤال وعف قلبه عن التطلع إلى ما عند الآخرين عاش عزيزا بينهم ولو كان أفقرهم، وكان محبوبا من أواسطهم لأنه لا يطمع في دنياهم. وجاء في وصف القرآن: يحسبهم الجاهل
أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا. وكان محمد بن واسع رحمه الله يبل الخبز اليابس بالماء ويأكله ويقول: من قنع بهذا لم يحتج إلى أحد. وكان التابعي الجليل سويد بن غفلة رحمه الله إذا قيل له: أعطي فلان وولي فلان، قال: حسبي كسرتي وملحي. وقال الحسن رحمه الله: لا تزال كريما على الناس ولا يزال الناس يكرمونك ما لم تعاط ما في أيديهم، فإذا فعلت ذلك استخفوا بك وكرهوا حديثك وأبغضوك. وما أحوج الناس إلى عفة اليد والبطن في زمن كثر فيه التكالب على الدنيا وازدادت متطلبات الترف والسرف، وصار الناس ينافس بعضهم بعضا في حفلاتهم وأعراسهم وأسفارهم وموائدهم مع تضعضع الوضع الاقتصادي، فلا يسعفهم فيما هم فيه من نقص في الأموال والأرزاق إلا تغيير أنماط حياتهم وطرائق تفكيرهم باستعفافهم عما لا يستطيعون وقناعتهم بما يجدون. ورمضان عباد الله فرصة لهذا التغيير. وأما عفة اللسان فشهوة بني آدم تدعوه للكلام، ولذا كثر التحذير من زلات اللسان. من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. وفي حديث آخر: من يضمن لي ما بين لحييه وما بين رجليه أضمن له الجنة. وفي ثالث عن النبي صلى الله عليه وسلم: وهل يكب الناس في النار على مناخرهم إلا حصائد ألسنتهم. وجاء الأمر رعاكم الله بطيب الكلام، وقولوا للناس حسنا وهدوا إلى الطيب من القول، كما جاء النهي عن قيل وقال وكثرة السؤال، كل ذلك لأن الألسن حصائد الحسنات والسيئات. فإذا ألفت الألسن الذكر والقرآن والعفة سلم أصحابها، وإن ولغت في الشتم والسباب والكذب والغيبة والنميمة أهلكت أصحابها وأوردتهم النار. وربما وقع فاقد العفة في التزلف والنفاق واغتال عفة اللسان وأراق ماء الحياء في تزلفه وتقربه ممن يريد نفعه، لأن يده ليست عفيفة ولو بدا للناس من رؤوسهم وكبرائهم، فإنهم يحتقرونه بقلوبهم. والمؤمن حفظكم الله المستفيد من رمضان يقضي أغلب ساعاته في الذكر والقرآن، فلا يبقى من وقته شيء للقيل والقال، فرمضان يروضه على تشغيل آلة اللسان فيما ينفع وحجزها عما يضر، كما أن سبب التساب والتشاتم الغضب والخصومة. والمؤمن مأمور وهو صائم بأن يصبر على جهل الجاهلين ولا يرد شتائمهم بمثلها، بل يقابلها بالحلم والاعتذار بالصوم. ولذا كان الصيام وقاية عن جهل القول وجهل الفعل، كما قال نبينا صلى الله عليه وسلم: الصيام جنة فلا يرفث ولا يجهل، وإن امرؤ قاتله أو شاتمه فليقل إني صائم مرتين، رواه الشيخان. وأما عفة الفرج أيها الصائمون فتتبعها ولا بد عفة العين وعفة الأذن، لأن العين والأذن رسولا الفرج ومحركاه للشهوة. وقد قال نبينا صلى الله عليه وسلم: إن الله كتب على ابن آدم حقه من الزنا أدرك ذلك لا محالة، فزنا العين النظر وزنا اللسان المنطق، والنفس تمني وتشتهي، والفرج يصدق ذلك كله ويكذبه، رواه الشيخان. فإذا أعف المؤمن فرجه بقناعته بزوجه أو بصيامه وصبره إن كان أعزب
كان ولا بد أن تعف عينه عن النظر إلى النساء، وأن يعف سمعه عن سماعهن وما يهيج عليهن من المعازف والغناء، وإلا لكان يعذب نفسه في نظره وسمعه، مع عزمه على عدم الوقوع في المحرم، وهو حال كثير ممن يطلقون أسماعهم وأبصارهم فيما حرم الله، لا يستفيدون إلا تعذيب قلوبهم بما لن يصلوا إليه، وهو دليل على أن كثيرا منهم إنما منعه من كبيرة الزنا عجزه عن الوصول إلى ما يهواها، ولو أعف بصره وسمعه لارتاح من عذابه وهنأ بعيشه ووجد لذة في عبادة ربه، ذلك أن الإقبال على الشهوات المحرمة يضعف لذة العبادة فيستثقلها أصحابها، وعفيف البصر والسمع عن المحرمات عفيف الفرج ولا بد عن الشهوات المحرمة. ولذا جاء التوجيه الرباني والنبوي للمتزوجين بالاكتفاء بزوجاتهم عما حرم عليهم، وتوجيه العزاب إلى الاستعفاف والصيام لإضعاف الشهوة، وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله. فكان صيام رمضان طريقا إلى العفة ويربي الصائم عليها، وما الصائم إلا أن يستجن بالصيام لأنه جنة، ويكون حقيقا بقول الرحمن: الصوم لي وأنا أجزي به، يدع شهوته وأكله وشربه من أجلي، والصوم جنة. وما ألذها عباد الله من حياة، وما أعلاها من مقام في أن يدع العبد شهوته من أجل ربه فيتولى الكريم عز وجل جزاءه. فمن لا يريد ذلك من أهل الإيمان المعظمين لحرمات الله في رمضان جعلنا الله تعالى من أهل الاستقامة والعفاف، ومن علينا بحفظ الصيام وحسن القيام والمنافسة في صالح الأعمال، وتقبل منا ومن المسلمين أجمعين، إنه سميع قريب مجيب. بارك الله لي ولكم بما في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون، وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه، فطوبى لمن وجد في صحيفته استغفارا كثيرا. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله وأطيعوه، واجعلوا رمضان هذا خير رمضان مر بكم بلزوم الذكر والقرآن والمحافظة على التراويح والقيام والتبكير للمساجد في الفرائض وبذل المعروف والإحسان، فإن رمضان منحة الرحمن فلا يضيعها إلا محروم مخذول. عباد الله، الصيام لجام المتقين وجنة المحاربين ورياض الأبرار والمقربين، والنفوس محتاجة إلى ترويض على الاستعفاف في زمن ضعفت فيه العفة واتبعت الشهوة، والعفيف لا ينقاد لشهواته ولا يخضع لرغباته، بل يضبطها بما يصلح قلبه ويعز نفسه، فليس من وراء الانقياد للشهوة إلا ذل النفس وتدنيس الشرف وإراقة الحياء. ففي صيام رمضان ترويض النفس على الشرف والعزة وحفظ الكرامة والانتصار على الشهوة، لأن الصائم يمتنع عن شهوته وعن شهواته باختياره لأجل ما هو أعلى منها، وهو رضا الله جل وعلا. ولن تجدوا في من أدمنوا صيام النافلة من عنده شراهة في الأكل أو يمد يده بالسؤال أو يريق ماء وجهه ماء الحياء، لأن صيامه روضه على الاستعفاف. فلنتعلم العفة من رمضان، فإن الأخلاق تتعلم
كما يتعلم العلم. وفي الحديث: إنما العلم بالتعلم وإنما الحلم بالتحلم. هذا وصلوا وسلموا على من صلى عليه الله في ملكوته. ما قام عبد في الصلاة وكبرا صلى عليه الله في ملكوته. ما عاقب الليل النهار وأدبرا صلى عليه الله في ملكوته. ما دارت الأفلاك أو نجم سرى وعليه من لدن الإله تحية روح وريحان بطيب أثمرا. وختامها: عاد الكلام بما بدا بأبي وأمي أنت يا خير الورى. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. اللهم صل عليه ما تعاقب الليل والنهار. صلوا وسلموا عليه كما أمركم الله جل وعلا بالصلاة والسلام عليه، حيث قال رب العالمين: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وهو القائل: من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه بها 10. اللهم صل وسلم وبارك وزد على نبينا محمد. وارض اللهم عن الصحابة أجمعين، وخص منهم الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين. اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين. اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين، ودمر أعداءك أعداء الدين من اليهود والنصارى والرافضة والمنافقين. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، وارزقهم البطانة الصالحة الناصحة التي تعينهم على الخير وتدلهم عليه يا رب العالمين. اللهم وفق ولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين لما تحب وترضى. اللهم خذ بناصيته للبر والتقوى. اللهم أعنه على أمور دينه ودنياه. اللهم انصره بالإسلام وانصر الإسلام به يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا عدوا للإسلام والمسلمين إلا خذلته وفضحته يا رب العالمين. اللهم كن لإخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم انصرهم في فلسطين وفي الشام والعراق واليمن وفي كل مكان يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم كن لهم مؤيدا ونصيرا وظهيرا ومعينا. اللهم أقر عيوننا بنصرة الإسلام والمسلمين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم احم حدودنا وانصر جنودنا وتول أمورنا، واحفظ كل من يسهر على راحتنا وأمننا يا رب العالمين. اللهم اجزهم عنا خير الجزاء يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم كما بلغتنا أول شهر رمضان فبلغنا آخره مع القبول يا حي يا قيوم. اللهم اجعلنا ممن يصوم رمضان ويقومه إيمانا واحتسابا. اللهم وفقنا لقيام ليلة القدر إيمانا واحتسابا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وسائر أعمالنا الصالحة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم واغفر لجميع موتى المسلمين يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث. أصلح لنا شؤوننا كلها يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أغننا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك يا ذا الجلال والإكرام. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.